نحن اندال لهيك خرب البلد فوق روسنا، لبعد ما خرب البلد صرنا اندال. حدود هي البلد صايرة مثل سياج حديقة وتسكر علينا نحن الخواريف. بترجاك لا تستغلي سري لحتى تنتقمي من الحكم. بدي اطلع من هالطريق اللي مشيتني فيه، وانا وعدتك اني حقق لك اياها. قسما بالله بحرق حالي وما بشوف رجس من اثر هديك الحقيرة عنا بالبيت. نحن هيك رح نشتغل معه، ضربة ورا الثانية لحتى يتعب.